شوفوا ها الماء فين وصل. هاد البلاصة هادي الطريق كنت كندوز منها وكنمشي نصيد الحوت في هاد الجهة ديال فين كاين السد، والماء ها فين وصل في هاد البلاصة هادي اللي كتشوفوا معايا دابا. دابا ما نقدرش نمشي مع الطريق هادي، هي الا مشيت غنغطس، ربما نغطس او يضربني الماء حتى لهنا او لهنايا. مور هاد الجبل هذا كاين دوار سميتو المنجره، كتزيد واحد شوية كتلقى دوار دار معيزو كيطلع على السد. ولا طلعنا هنا الفوق غادي نلقاو دوار صخرة القيط، حتى هو دوار زوين، واحد الدوار اللي واعر بزاف، جا في واحد الجبل عالي شوية وكيطلع على السد. من مور هذاك الجبل هذاك راه هو غتزيد تطلع الفوق غادي تلقى دوار بني صفار، حدا دوار بني صفار غادي تلقى دوار بني يوسف. الا مشينا مع ال chantier هنا الفوق الكودرون غنلقاو واحد الدوار سميتو دوار صخرة القيط، الا قلبتو عليه في الخريطة راه غادي تلقاوه دوار صخرة القيط. والمعصره ديال الزيتون ديال واد المخازن بقات من مورايا واحد 500 متر هكا اولا ما كاملاش. دابا غندخل هنا، دابا ما يمكنليش ندوز من هاد البلاصة هادي، الشتا بدات كطيح. دابا غندخل هنايا في وسط هاد الطبيعة وغنزيد نشارك معكم. خوتي انا هنايا ماشي باش نخلعكم، انا ماشي هنا باش نخلعكم، انا كن partager معكم الطبيعة، كنوريكم هاد ال niveau هذا اللي وصل له الواد. هاد الشيء هذا بامر الله سبحانه وتعالى، هاد الشيء هذا بامر الله سبحانه وتعالى. اذا بغى الله شي حاجة غيقول لك كن فيكون، سواء بالفيضان او بلا فيضان. انا غير كنطمئنكم اللي كنقول لكم ان شاء الله ما عندهم ما يوقع. رجعوا لله سبحانه وتعالى، اللي ما تابش يتوب، اللي ما كيصليش يصلي، وندعيو الله سبحانه وتعالى. راه السلاح الوحيد ديالنا هو الدعاء. راه بعض المرات راه ما عندك ما دير، راه كتجيك شي حاجة من عند الله. شوفوا السد فين وصل. وبالمناسبة راه حتى انا واحد من الضحايا ديال الفيضان القصر الكبير، حتى انا هارب من تمايا مع والديا مع العائلة، جينا نهربوا بحالنا هنايا، استجبنا للنداء ديال السلطان. والله الله تعالى ينصر جلاله الملك محمد السادس، اللهم يا ربي نصرو واحفظ لنا ولي العهد مولاي الحسن. دابا دخلت هنا في هذه الغابة هذه باش ندخل شوية للداخل وغنشارك معكم. باقي كنقولها ونعاودها، انا هنا ماشي باش نخلع عباد الله، جبك الله نقول لكم راه السد غيطرطق، هادشي راه بامر الله سبحانه وتعالى. الدولة دايرة خدمتها، والملك نصره الله صيفط لنا القوات المسلحة الملكية، والناس قايمة بالواجب وقايمه بدورها، لا بالوقايه المدنية ولا العسكر ولا المخازنيه ولا البوليس، الحمد لله كلشي قايم بالواجب. دابا بقى لنا الدعاء، ندعيو الله سبحانه وتعالى باش ربي يحفظنا من هذا الفيضان. هادشي اللي كنطلبوا الله سبحانه وتعالى يحفظنا ويحفظ الجميع ويحفظ مدينة قصر الكبير. رانا انا واحد من القصر الكبير هارب من الفيضان. ها هو السد فينا هو.